24 ساعة بال Cybertruck. صح عمري. يا مجنون. اليوم يا جماعة الخير قررنا قرار اننا نطلع طلعه 24 ساعة بال Cybertruck وننام فيها. ونشمي ما عاد نفس خوينا اللي قبل. معانا الاسطورة فارس حبيبي. ومعانا الاسطورة موسكو، ولكن ايوه في شخص باقي ما تعرفون من هو. انا راح عندي نروح. توقع. من هو؟ احس جلوري. الله عليك، صح. صدق؟ هذا شيء ركبته وما راح ينفتح ما الا شاء في الله. الموقع حقنا اللي راح ننام فيه. والله العظيم ما يعرفون وش المكان اللي احنا بنروح له، ولكن اليوم يا جماعة نومتكم في البيت المتنقل هذا حيكون بيت يعني. وناستنا. حيكون راح بيت. يكون في البيت المتنقل ترى هي حقنا عشان هذا. تتصورها يا ترى هي نفس مساحة غرفتي، فعادي. صح. عندنا هذا الصندوق. وش هذا؟ عندنا هذا الصندوق الاحمر. ايوه. الاعداد مضبط لنا اياه، قسما حلو. بالله يا عيال اني ما اعرف وش في داخله والله. ولكن قالوا ما تفتحه سلام. الا هذا الاعداد اللي هذا وراي. الاعداد. هذا تشوف؟ هذا الإعداد. الاعداد اللي حقي حقك. ذا. ايوه. ال box خارق. خارق. اسمع، لازم تعرف شيء واحد، انا إيش؟ تحمست لهذا اكثر من هذا ترى. اقسم بالله اني ابغى اعرف وش بدأ والله نفتح مو رب. هناك ما أدري. بعد؟ نفتح هناك بعد؟ ما نعرف وش. يا حبيبي خل نروح على رجعنا؟ طول. يلا. يلا. بسم الله، الى اللقاء قصر باور. خلونا نروح الى رحلتنا الطويلة والممتعه باذن الله. قبل ما نروح يا جماعة، ما بقى على العيد وما بقى على السفر شيء، بس كيف الطقم يا اخوان؟ اليوم جايب لكم اي شيء تحتاجه، عيد، سفر، اللي تبغاه من حبايبنا شي ان. ورسميا يا جماعة راح اعتمد ال look هذا في نهاية يوم العيد، اجي تطلع مع اخوياك ولا مع اخوانك ولا مع اهلك. للامانة الشكل فخم، ولا احكي لكم عن الخامة التاريخية. وهذا يا جماعة look الصيف، مريح، اسطوري، خفيف، حق اللي يبغى يطلع طلعات بحرية. ولكن ال look اللي انا متحمس عليه، تعال انت تعال، هذا look المطار. احلى ما فيه انه خفيف مرة ومريح في المطار، وحتى الخامة حقته خفيفة انك تقدر تتمشى بدون اي تعب. المنتجات هذه كلها واكثر متوفر في شي ان، واكيد ما نسيتكم في كل اعلان شي ان وضبطكم كود خصم F21 يخصم لك 15% في منتجات اكثر من اللي انا لابسه، وزي ما يطلع لكم امامكم الان بالشاشة. كل ما شريت اكثر كل ما وفرت على نفسك فلوس. استخدم كود F21 خصم 15%، وشكرا شي ان ولبس العافية. السلام عليكم يا اخوان. والله العظيم انا مستمتع طيب، اني راكب هذه النفاثه. يا جماعة ابى اقول لكم الصدق. قولنا الصدق. احنا رايحين الان. حلو. زين، يوم كامل بال Cybertruck. اول شيء اربط حزامك. حلو، هذا اول شيء. هذا اول شيء. ثاني شيء، ما شاء الله والله وسيع، ما العظيم. شاء الله وسيع. الحمد لله انه وسيع، هذا اهم شيء انه ما يصير ضيق. حلو. والشخص ان شاء الله اللي بيجينا ان شاء الله ما يضيق علينا. يا سلام، عندي مشكلة وخايف منها. المشكلة الاولى انه زحمة. غير مشكلة إيه. الزحمة، مشكلة الشحن الكهربائي. الشحن الكهربائي ايش حق السيارة؟ ايه احنا رايحين خط سفر. انت صح، انت جيت معاي يوم رحنا نطعس. يا سلام عليك. وبغينا ننكب، صح؟ وبغينا ننكب، وما ادري طلعت هالشيء في المقطع ولا لا، انا ما ولكن كنت معكم، انا كنت معكم. الله يا شيخ طيب. يلا. ارجع ورا يمين يسار افضل. علشان تعرف شيء موسكو ممكن انك انت ما تعرفها، تمام؟ السيارة شحنها ال full يعطينا كم؟ كم مكتوب هنا؟ الحين full. كم؟ 455 كيلو. تمام. وجهتنا 420، ولكن هذا يعطيك فقط تقريبي، في احتمالية انه ممكن تطفى علينا نص الطريق. طيب. مقاطع عمري اللي 50 كيلو. إيه، كذا. والله اني ما اطقطق معاكم. ايش اذا الموضوع كذا نروح بالكوريلا ترى والله. لا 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 لا، لازم بال Cybertruck يا جماعة، لازم نشوف الاشياء الكويسة بالسيارة والاشياء السلبية بالسيارة. يا رجل. هل فيه شحن في الطريق؟ هنا السؤال. لا. في المحطة. لا. ايش؟ ما في. طيب كيف توصل؟ ما في. اصبر. حتى ما في واحد يقدر يساعدك اشتراك. اصبر، تراك اخر مرة خليتني اطفي المكيفات عشان نوصل للطعوس. اليوم سفر ونروح 5 ساعات يا دحوم. وصول الطريق 415 كيلو، يعطينا 450، خلاص يكفي، عندنا 40 كيلو نسوي فيها اللي نبغاه. انا معلش، عرفت، عندي انا سؤال. عرفت. دف يا فارس، هذه بتصير. أيوه. هذه بتصير يا جماعة، اقسم بالله في شيء وحنا قاعدين نمشي شيء مرعبني. موسكو قاعد تشوف؟ انا لاحظت بعد. لا، فترة مرعبك أنت. والله انه مخوفني يا جماعة. كل ما مشينا جنب احد. هلا ومسهلا. هلا بالشيخ. هلا. والله كل ما مشينا جنب احد يناظر السيارة، بعضهم نظرات تخوف. تخوف. تحسك حتتشقلب. إيه، يا انه يناظر السيارة او انه شافني معكم، ماني عارف صراحة. يعني جاستن بيبر. في بعض الناس يعني في ناس يناظرون يسلمون يضحكون. إيه، يضحكون. في ناس كذا يناظروا زي كذا اللي اوه كذا يسوي كذا. إيه، كذا ايش اللي مستغرب. ايش هذا المقطع؟ ايش الفضائل اللي نزل لنا؟ فموضوع الله يحفظنا بس. ولكن كل اللي علينا يا جماعة انك تحصل قرينا الأذكار، والله قريناها. قرينا الاذكار، تحصل نفسك، ما تدري ترى العين حق. صح. سواء هو منبهر ولا مو منبهر العين حق. والله حتى كوريلا صلحتها انا ذيك المرة. يناظرون بعد. ما شاء الله يا جماعة قاعد تمطر، اسال الله ان يوفقنا ويرزقنا من حيث لا نحتسب، وان والله الله يا ان الله ييسر علينا المقطع هذا. اي والله ونوصل ان شاء الله. ونوصل ان شاء الله وحنا مستانسين. طيب لا مش الزحمة. انا عندي سؤال عادي. اسأل. بصور المطر لهم. يستاهلون. ترى مطر ما اتوقع بيتغير شكله، فهمت؟ اتوقع يجي جديد. ما في حق ذا بيختلف. المطر بشكل عام. لا شوف الاجواء يا جماعة. هذا المطر اذا ودك تشوفه. طيب دحوم، هل بيجي اليوم اللي تبيع فيه ال Cybertruck؟ يعني الصدق الانجليزي ها؟ الصدق والله كان هدفي اني انا بس يعني اصور واكتشف القدرات حقتها وبعدها ابيعها، ولكن بيني وبينك والله اني حبيتها. فارس شاف حبي يعني فيها. تعلق. والله تعلقت فيها. صار والله. الجوال ثاني. السيارة الثانية لا عادي طلعت المحتوى. برضو حبيتها، ما عادي الشرح حل الاربع. اي صح، داري بس والله ما شاء الله تبارك الله، السيارة تستاهل. اللي بمرة الان ابراهيم تميمي. يا عمي. يا اخي شوف الحي يا جماعة. والله الحي راقي. اصور لهم؟ صور. اسمع اسمع، خذ صور دي، صور دي، خذها. اقسم بالله الحي غني غني، حي تشوف الاماكن هذه لوس انجلس. اي عرفت والله العظيم، ما شاء الله تبارك الله، الله يبارك الرجال، مع انه ما ادري منو بس الله يبارك. وصلنا يا اخوان، وصلنا. عزوز كمسك هاي سيارته. والله عزوز هذا سيارته. يا والله عزوز يا عيال، ابى اذله الحين. اسمع اسمع يا عيال، خلينا نلعبها انه بنداهم وغيرنا فكرة. اول شيء اختيار عزوز، اختيار صراحة كويس، ينفع يكون سفر خوي وموفق، كل شيء ممتاز. عموري جا عموري جا عموري جا عموري والله. تعال تعال تعال. لا غيرنا فكرة المقطع. مداهمة. السلام عليكم. المقطع هذا عبارة عن المداهمة. هذا مقلب. السلام عليكم. والله ما تدخلون من الباب. يا قلق. لا عزوز عزوز عزوز، لا عزوز تكفى طالب. والله تكفى عزوز. ليه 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 ليه؟ سلام السلام عليكم عمودي. والله خايف. كيف حالك؟ شلونك؟ كيف حالك؟ عموري امسك اعطيهم هديه. الله شكرا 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 عموري، يعطيك العافية عموري. ما حبك. طيب يا جماعة، عضو السفرة معانا عزوز كومستكا، حياك الله. اقسم بالله العظيم ترى كان يحسبون انه ابو بدر، واللي قالوا عزوز والله انه راعي سفره، وهذا قال راعي الجزيرة، ما كنا ندري. قالوا هذا اللي انا انسحبت، انا انسحبت، ترى انسحبت عشانك يا اخي لا تذلني. يلا يلا بس يلا. طيب عزوز، عندنا يا طويل العمر والسلامة صندوق. ها حاطين عموري هنا. زين عزوز، عندنا صندوق هنا ممنوع علينا اننا نفتحه الا لما نوصل المكان حقنا. هذا الصندوق والله الهدية هذه، قسما بالله لا فارس يعرف وش ولا انا اعرف وش. يلا صور ردة فعل بسرعة. ماسكه يعرف وش. والله حتى بسرعة بسرعة يلا لا تقرب مرة بعد. والله ما نعرف وش هذا. يعرف ايش؟ لا والله هذا الشيء ما حد. الاعداد بس، الاعداد بس. طيب عادي نشوف. لا لا لا، يقول لا تشوفوه وزنه، ما لا يقول تفتح هناك. لا هذا نعرف وش ولا هذا نعرف وش، يعني هذا يعرفون وش بس ما نقدر نفتحه، لازم نوصل هناك نفتحه. فنقول بسم الله يا جماعة، والان نوجه. لا لا يلا روح، يلا بوسكو بوسكو يا اخوان. الحين بنسوي transition كذا ونرسم عند اول محطة. لا كذا لا، ايش كذا؟ هلا كذا ما عجبته والله، خسر زي قلت لك. يلا سوا، يلا عقدك، يلا فارس، يلا يلا كلنا مسويه، كلنا. كيف وش الحركة؟ يا اخي والله لا لا خلاص خلاص، يلا يلا يلا. والله بايخة بايخة، تخيلتها بعد المونتاج. خلاص خلاص بنروح البقالة. يلا بنروح البقالة. اول شيء بنحتاجه يا جماعة قبل ما نمسك الخط اللي هو وشو؟ وشو؟ اننا نحتاج نقضي. حلو. لان 24 ايش في؟ 24 تحسب انه في فتحه؟ احس بدرجة. المهم 24 ساعة يا جماعة بنحتاج وشو؟ بنحتاج اغراض، بنحتاج صح، اكل، بنحتاج ماء، بنحتاج اللي بنطبخ. اذا بننام، انت كنت بننام في السايبر صح؟ ايوه. اذا بننام في السايبر احتاج لحاف. ايوه. وساده. نزل شباب. اصبر خليني قسمنا البت. بسم الله. ولا على power، شوف كم كاميرا عندنا. نزل هنا، نزل كاميرا. هلا وغلا. وصلنا عند المحطة الحين. أيوه. قبل ما نمسك الخط، ايش الاشياء اللي بنحتاجها؟ علمني. مويه. لا لا يا اخي اسمع، انا اقول ايش الاشياء؟ في فئتين، فئة ما يتعلق بالنوم ومشتقاته. الله عليك. فئة الراحة، الراحة نسميها فئة الراحة. الله عليك. وفئة ما يتعلق بالأكل والمعدة. الله عليك. يعني معناته شاي على جنب. يعني ما ناس بتهتم بنوع الأكل والبطن وإيش بنطبخ وإيش ما نطبخ، وفي ناس بتهتم إيش بالمكان الجلسة اللي احنا بنقعد فيه. أنا أكل معدة. انا اكل معده طريق انا وياه. الى كم؟ يقول لك الى يعني حدد العقل بما يعقل. بتجيب لي عزبه ب 5000 بعطيك كم. خلاص الميزانية مفتوحة لين تجي مرفوضة عندك. تم. والله تم. عندي بطاقة ما فيها شيء. يلا امشي يلا امشي. بسم الله. هذا هو. هذا ايش ميزته؟ شفت سوالف فارس اللي يسولف كثير، تعطيه عشان يسكت. تعطيه هو مشوي. تمام. السلام عليكم. هذا والله والله كبير. لا لا لا، هو يقرب الكم من. يا جماعة عندنا لكم خبر سيء. مشتقات الراحة من موجودة في المحطة هذه. عادي محطة ثانية. غريبة. طيب اسمعوا، خلينا ننقسم في الأكل قسمين، قسم نجهز العزبة والاشياء اللي عند المكان اللي نروح لمه اللي ما ادري وشو، وانت حق الطريق. وحق الطريق، ايش رايك؟ خلاص احنا حق الطريق. وحنا حق الاكل. خلاص. يلا. كذا. طيب. اوه وصلنا للستيك. الله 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 الله. احلى hot dog في العالم موجودة. ايش هي؟ ها هذه يقول لك تجي معها خردل جاهزة. لا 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 لا، اصبر اصبر اصبر. هذه تجيك النوع الكبير. طيب انت الان تخيل معي جسم ابو عابد. والله زي كذا جسم. والله يا اخوان زي جسم ابو عابد. والله لا جسم. بالله خلينا ناخذ مع عبد. والله خلينا ناخذ، يمكن يضحكنا. والله ناخذ مع عبد. خلاص والله بناخذ. رشاش مويه في النهاية. إيه، بنقول له. نقدر نتوظف فيه ونقدر. أيوه، حلو، والله. هلا ابو عابد. يلا يا ابو عابد. الله يا ابو عابد. ايش بعد؟ يا اخي هلكتني. على ايامي كانوا كل يجيبون ما- سله. ليه ما نجيب سله؟ والله ما ادري. ترى هناك في لا، لا، شاهي، كلم جبنة. في هناك هناك. ترمس شاهي. كل الأشياء اللي أتوقع هناك مين؟ موجود. هذا ايش؟ هذا ابو عابد. مين؟ بالله من نفس جسمه. لا من نفس جسمه. والله يا اخوان نفس جسمه، نفس جسمه. وحلفنا الا يطلع ابو عابد معنا بالسفر. اوه تباسكو مع خردل. ها شوف تباسكو الخضراء. الخضراء، اي طبعا الخضراء. اقول يا عمري يا موسكو اللي انا بدونك اضيع. ليش؟ يا عمري يا موسكو يا فنان يا خطير. لاني جبت لك هذه طباخه كهربائية بدون نار او حطب او دخان يطلع. نقدر نشغل اي كهرباء في العالم. صح. هذه القلايه اللي معنا. اسمع، هنا نحوف ال hot dog، إيه. هنا نحوف الرتي. الله. يلا. والقلايه. ايش؟ القلايه انا اقول ناخذ راي فارس. ايش جوك فنجان؟ اقول ناخذ راي فارس. تبي تجيب؟ والله طويل. ايش هذا؟ ايش هذا؟ هذا ايش؟ جايب لي توست والله انه ايش؟ و hot dog. hot dog عشاء. وين الدجاج؟ وين الرز؟ وين لا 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 لا، دجاج رز احب الكبسه. يو طالع مع من انا؟ جوالي طفى. قدام. جوالي طفى. جوالي طفى. جوالي طفى. مفتاح السيارة في الجوال. ها؟ لا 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 تمزح. يلا قسم بالله اني ما طقطق. يلا كيف مقالب. مفتاح السيارة بالجوال؟ جبنا المفتاح. الحمد لله يا رب. ها معك بطاقة ثانية فلوس؟ دحوم وين بتغدى ان شاء الله؟ لاني ميت جوع والله، دحوم اني دايخ. نتعشى يا رجل. متعشى متغدى اللي هو ميت، انا صحيت ما اكلت شيء. طيب دحوم. قبل ما نمسك الخط زين، جايبين احنا سناكات. مين قائد الرحلة؟ تبي مين هل نسوي تصويت؟ تبون المقطع هذا عبارة عن تصويت ديمقراطية؟ لا رولت. رولت؟ إيه؟ يلا سوي رولت. يلا رولت يا رولت. الرولت اللي اذا الاسم اللي يطلع عليه هو قائد الرحلة. يلا. لا مو رولت. لا رولت. لا لا رولت. يا اخي مو على كيفك انت، بالثلج تصير قائد وفي السيارة تصير قائد وفي البقالة. لا لا، في الثلج ما صار قائد، صرت انت قائد. شفتك. ايوه شفتك يا بس انا اقول انا ما عمري صرت قائد، خلوني قائد، جربوني. موافق؟ لا لا ما حد يرشح نفسه. okay يلا. يلا رولت واحد. لا رولت خلنا نمشي على رولت. حطيت فارس موسكو ذا تم. شوف انزل شوي. اللي يطلع عليه هو اللي يصير رئيس. فارس صح؟ قلت لكم انا فارس. يعني دائما اي لعبه تصير بالبداية صح بعدين تضبط. طيب فارس الف مبروك حبيبي، انت قائد الرحلة. الان اقول لك شو تسوي. اي شيء تقوله احنا ننفذه. يا سلام، تحترموني. نحترمك. اي شيء تقوله حاضر سيدي. اي حاضر. اي شيء تقوله اشتري لك. خلاص تم. يا عيال. نقفل المحتوى. يا عيال، على اسم المحل تشيرنوبل، احد منكم شافه؟ لا. ها؟ وش قصته؟ انه نووي. يقول لي وش النووي يعني؟ وش هو اللي صار فيه تسريب وتركوا المدينة؟ ايوه. okay. الكابتن يقول لك اسكت. لا مو خلاص ما تطغى. اي والله ما تطلع عشان خلوني انبسط. والله يستاهل يعني، ترى ما قد صار القائد. تكفون. دائما ابراهيم العمري هو القائد. ابراهيم العمري القائد. والله ابراهيم العمري ممشيه وكذا على صراط المستقيم. ايه وارجع. سيده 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 بس يا اخي سيده. جايب لك مطعم لذيذ، جيته قبل 4 ايام. طيب. انا جيته قبل 4 ايام. تاريخي. 4 ايام؟ قولي ليش تاريخي؟ ليش؟ هذا المطعم من افضل المطاعم المقربة الى قلبي. أيوه. واحد، اثنين، من اكثر المطاعم اللي كنت استلذ فيها واستمتع فيها بالخارج يوم كنت بالخارج. hello hello. هذا الطلب يا جماعة، ما شاء الله تبارك الرحمن. بسم الله، يا رب يا رب ما يطيح يا جماعة، يا رب ما يطيح، يا رب ما يطيح. لا لا فلفل. بسم الله الرحمن الرحيم. بالعافية يا جماعة، بالعافية. الله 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 الله. طبعا هذا شيء جانبي يا جماعة، انا احب اطلبه. هذا صوص اسمه صوص الاخويا، انا اسميه هذا صوص كينز. زين، صوص الاخويا شو تسوي؟ كذا يا عزوز كذا كذا شوف. لا يا عيال والله يا الله والله الصوص يعني صار صوص بالاصابع. الحمد لله يا جماعة الخير، تونا طالعين من الاكل. شوف العيال ينتظرونا، صلينا المغرب. لا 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 كل ساعة غير قائد. كل ساعة نغير قائد. طيب تخيل يطلع فارس. يلا بيطلع فارس. لا. والله بتزلوني يا عيال لو جيت. نقول يا جماعة الخير إيه. القانون رقم واحد إيه. ان كل ساعة إيه. لا صح، انا ما عندي ساعة صح؟ إيه. كل نص ساعة بيتغير لي سوق. خلاص فارس السوق. okay. خلاص من اول واحد؟ انا. يلا. okay ممتاز. لان ادري انه ما راح يصير، قسما بالله ادري. اركب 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 اركب. اسوء قرار من اسوء قائد. اي والله. قرار سيء وقائد سيء كله. طبعا جلس اسمع، خذ القانون الجديد. لا ما في اركب. قانون جديد، خلاص. ممنوع القهوة لين ينتهي مده قائدي. اركب اركب شخصيتك. كيف قهوة؟ اركب اركب. بسم الله الرحمن الرحيم والله وعلى محترم بركة القائد يا الله. عيال. ها يلا بسم الله. كل نص ساعة تغير. صح. طيب احنا رايحين شمال ولا شرق ولا جنوب ولا غرب؟ شرق. يا شرقية. شرقية، شرق. إيه. لا مو شرقية، يا أخي كيف تولد؟ يعني قريبه من والله الشرقية صدق شوي. شرقية. يعني شرق شرقية. قدرات قدرات قدرات. تعبت والله تعبت. عندي سؤال عزوز، كنت ناوي اسالك اياه تحت الكاميرا بس بسالك اياه فوق الكاميرا. يلا. السؤال يقول لك هل ندمت انك اعلنت زواجك؟ إيه. بوم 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 بوم. حلو والله. أسئلة هل فضولية. تشوف ان حياتك فرقت يعني هل تتوقع ان حياتك ممكن تفرق اذا انك انت ما اعلنت زواجك؟ لا. هل انت ندمت؟ لا. هل لو رجع فيك الزمن حتعلن؟ لا. ايه. ايه. إيه. حزامك. يعني طيب انت حزامك حزامك. يعني انت مع القرار وليس ضده. مو مع القرار، يعني ما اقول للناس سووا زي كذا. يعني هل انت مؤمن اكثر على سؤالك بالقضاء؟ الكنداسري. ايه والله. والله يا خرا. انا عندي سؤال، انا عندي سؤال، انا عندي سؤال، انا عندي سؤال. فيرفول، ايوه. هل راح تعلن زواجك؟ لا. ثانية انا. ليش؟ فارس ها. هل راح تعلن شوف، زواجك؟ بعد التيك توك. بعد التيك توك ذي؟ لا والله انا اشوف يا جماعة في اشياء تعلن لها، في اشياء ما تعلن لها. امي كانت دائما تقول لي اقضوا حواجئكم بالكتمان. ترى انا مو مجبور اني انا اعلن زواجي للناس. يا عم لو بيصير Cybertruck شاريها بدون كتمان قدام ملايين. ما له دخل. Cybertruck show، Cybertruck سيارة، ولكن هذا شيء نص دينك، هذا شيء بتقضي معاه طول حياتك. طول فاهم؟ عمرك. انا انسان طول العمر طول العمر. يبدا كذا انت وبحر. طيب معلش عندي يعني okay فهمتك، يعني انت تقصد انه ما انت ملزوم بس عادي ما بتعلن يعني. اللي يبغى يعلن كيفه، بس انا ماني ملزوم يعني. انا يعني ما انت ما راح تعلن. لا ما اتوقع إني طب بعلن. متزوج انت؟ لا. okay. يا عيال احس والله ما يسوى نوقف المحطة نعبيها كهرب. لا لازم والله. بس الكهرب بيضرها لانه كهرب سريع. اقول يا يضرها. يا الاخبار. طيب ليش؟ دحوم لا، تراها سيارة. انت تشوف تدري كوريلا الامس صلحتها بكم؟ بعد 8 سنوات. كم؟ اقول لكم يا عيال طيب. كل واحد اعطى رقم، كل واحد اعطى رقم. والله نفس دفعت انا احس 7000. لا اعلى. لا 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 10. صلحها ب 18000. قريب. بتخسي هي ما تجيب 18. كيف تصلح؟ كيف ما تجيب 18؟ هي كلها يعني لو ابيعها والله انك تتمناها، ما تجيب 18. انك تتمناها ب 40 ولا تقدر عليها. يا رجل اتمناها. هي توصل 40 عشانها حقت فارس؟ لا. ترى مو عشان مميز كذا، على حركات تميز حق يا عيال ترى هذه سيارة team الابراج. شفت الحين لما مثلا يموت شخص مشهور مرة كريستيانو، إيه. ايوه لا ويحطون بيته انتم الحين انتم تتوقعون انكم انتم وصلتوا ال level هذا يعني؟ إيه، ايه تمام. متحف. تمام. إيه، بتسوي متحف لغرفتك، صورة ابراهيم وصورة ابراهيم وسيارتنا. معفنه. لا والله. والله معفنه. طب عادي تراث يبقى فيها. انا يعني هي سيارة تعتبر قذرة. انت سكتها؟ لا ايه ما سكتها. لك الشرف. والله العظيم ان منصة اكس او منصة تويتر هذه انها اسوء منصة في التاريخ، مع انها افضل في الاخبار. انا الصراحة منصة اكس احبها مرة، تويتر احبها مرة، الانستغرام احبه بس يعني ودي حوش شوي. مات. مات صراحة yes. انا برضو انستغرام. لا تويتر والله. تويتر؟ اي والله تويتر. والله. طب انت متفاعل في اكثر واحد يا اخي تويتر اكثر واحد بينهم متفاعل تويتر. إيه، بس اسمع ما هو فارق معي. التويتر صار جميل، كان جميل يوم ما كان فيه فلوس تدخلها من التغريدات. الان الواحد يحاول يسوي اي شيء. من يقول؟ هلا هلا ومسألة، هلا وغلا هلا اي شيء الان الواحد يتكلم عنه. الاكل جاب لك التخمة. ايوه ها؟ والله جاب لي النوم. او سالفتك واحدة. صادق خلاص بس خليه ساكت. الان الواحد يحاول يدور اي شيء يثير فيه الجدل عشان كل ما جاء تفاعل. يقول لك انا هامور سابق. هامور مين ترك تبيع coins؟ انت هامور حق البحر. عطني كم دخلت من تويتر لو تغريدة كذا شيء من تغريدات وكذا. إيه. طيب انا بقول لك تغريدة مثلا جابت لك مليون أو شيء. تقريبا. عطني ارقام. تقريبا هو يقول في البداية حلو. أيوه. في البداية اعطونا دفعه تويتر مرة عالية. ليش؟ كم؟ لانهم جمع تقريبا على حسب الشخص. ايه انا بقول لك انا كم عادي، انا تقريبا اعطوني $2000. بس على إيش؟ هذه مو حقت شهر، يعني 10 هذه ريال. حقت اخر 6 شهور. يعني 10000 ريال. 6 شهور من التفاعل في تويتر اعطوني $2000. طيب إيش كان تفاعل مستعجلها؟ مرة قوي. لا مو مستحقينها، 6 شهور وانا اسمع ارد في اليوم على 1000 واحد. لا لا والله يعني مجهود. حسابك انت كان كله متوحر على الكورة. طيب كم مشاهدات؟ هذول قاعد يتحاورون على اثاره جدل بشكل عام. كم مشاهدات الشهرية كانت؟ كم؟ كم يلا؟ هذا موضوع كم؟ 13 مليون؟ ها؟ 13 مليون؟ 13 مليون خشمك 90 مليون. اوه. حي هذا كان مطبوخ الدندون، اقسم بالله. انا بقول لك عندي فعالية ثانية. ايوه. والله ما امزح. يلا. كل واحد منكم معه مليون ريال. ايه. ايش او وين تستثمرها؟ وين استثمرها؟ غير نفسي. صراحة ف coins فارس، لانه ما في شيء يدبر فلوس زي coins فارس. انا ان شاء الله باذن الله لو جتني مليون ريال الان باذن الله السوق الامريكي ينتظرني. تو بادي فيه بقى اسبوعين. انا الان عندي خبره ان شاء الله باذن الله بادي في خبره في السوق الامريكي، واستطيع اظهار تقريبا في 10 دقائق 10% نسبه مئوية. حلو. وفارس ما ينصح اي احد يدخل هذا الشيء. اكيد طبعا، لانه في خطورة عالية ولازم تكون محاسب. ما لنا دخل. انا عن نفسي هل انا عندي وظيفة في راتب ثابت ولا لا؟ لا. بدون كذا بس مليون جتني كذا باخذ يمكن اكثر من 75% من المبلغ بحطه بصناديق. استثمارية. ايه. انت محافظ. 25 الباقي. 25 الباقي عاد اشوف الاشياء اللي انا بحتاجها في حياتي. لا تشوف أشياء سواء كان من الاهل ولا سواء شيء. خلي صناديق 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 لين يجي وقت الزواج ان شاء الله. إيه. واخذ الفلوس دي واستثمرها في بيت يعني عمر. حلو. طيب يا جماعة الان احنا ماسكين خط. بسم الله توكلنا. ما تعرفون وين صح؟ خلاص عرفنا. اكيد الشرقية يعني، بس المكان اللي بنروح له الخبر. انا في حياتي لا غير عن الخبر، المكان اللي بنروح له وبننام فيه في حياتي ما قد رحت له. انا في حياتي ما قد رحت له. مكان مميز. مكان مميز طلع لي بالتيك توك وشفت أيوة. انه مكان حلو مرة. هل بيكون زي كذا اشجار وحركات؟ افلام؟ يعني هو صراحة اللي في التيك توك كانه مو بالسعودية. انا هذا الشعور اللي جاني. إيه. ابغى اصبح عليه، نبغى كذا نصبح عليه. بسم الله توكلنا على الله. ولا حول ولا قوة الا بالله. خلصت الساعة. خلصت الساعة. لا ما خلصت الساعة يا عمي ساعة. والله دق لي روليت. طيب عشان اعطيكم معلومة بطريقة خط الرياض للخبر، بما اني انا اروح له كل فترة. شفت الشاحنات هذول كلهم؟ ممنوع عليهم منع باتا انهم يجون في النص وفي اليسار، بس فقط في اليمين. روح. بتقوم. البوري حقك ما يخوف بس يلا. انا بديت الروليت. لا هو شوف روليت بالله. يلا سوي الروليت. ولكن صدق والله معلومة يا جماعة، الشواحن ترى بس فقط في الجهة الايسر، في الايمن. لا ما ينعاد. سالفة خايسة. ما ينعاد. مين؟ انا خلاص، انا لاني انا القائد ارضى انه ينعاد. لا يلا لو يجي في يدي. موسكو هو القائد. لا يا عمي اذا ما لفيتها 16 والله العظيم. لا ما لف. والله اني مرة واحدة. واحد. ايه. عزوز. هذا سيدي. ابغاك. امري لك افتح لي سالفة ما قد قلتها في ال social media. يعني سالفة لازم تكون حقيقية. لازم تكون حقيقية؟ ولا case؟ ايوه لا حقيقية. ما قد قلتها في ال social media، وحاول تجذبني وانت تتكلم بالسرد. بعطيكم معلومة ما قد قلتها بال social media. ايه. واثنين منكم ما يعرفونها وواحد يعرفها. ايه. ثاني متوسط. في مرة يوم من الايام اروح المدرسة. ايه. ويصكون علي ناس. يصكون عليك يعني كيف؟ ايه يصكون يعني علي بالفسحه ناس، يحشروني بالزاوية. ايه. ويسحبوني يدخلون الحارة، تعرف الحارة كذا اول ما تدخل كذا يمين كذا على طول. ايه. ايوه عشان تطرف لحالك. ايه. جنب زبالة. تطرف يعني تجي لحالك. ايه تجي لحالك. انت قاعد تترجم كلامي؟ ايه لانه تطرف. خلاص ما عمري ترجمه. تلقى زبالة ذي حق تبرديل كبيرة، يمسكوني. حلو. انت خويك فلان؟ طالع اقول لا مو خوي، هو ولد حارتنا بس. إيه. وانا من جد هو ولد حارتنا بس والله ما ايه. سويت شيء. ايه. ويصقع راسك بالزباله. ويمسكني ويبوب وجهي بالزباله. ويرجع يمسكني بوب وجهي بالزباله. ويصفق وجهي بالزباله لين دم خلاص ودخت. اعوذ بالله. يوم شافوني إيه ورب الكعبة صحصحت كذا شوي، جو الناس صحصحوني ما ادري ايش. دم. طب ايه دمان. اصبر ايش فيك ايش فيك الدم من وين؟ من خشمك؟ ويسوي زي كذا بخشمي، خشمي كذا يلعب يمين يسار. مكسور مكسور يا حبيبي. رحت نمت من العطاف اللي فيه. احا مكسور ونايم. مكسور ونايم. طيب نبغى arc الانتقام. ايوه arc الانتقام. اي arc الانتقام. ويشوفني كذا شاف اخوه عطاف. ايه. كيف اخوي كذا ينضرب اي. ويرجع البيت ينام؟ ايه. حال الهطاف اللي طيب اللي فيه. اخذك المدرسة ما شاف انه وضعك صعب؟ هذا السواق. اوه. تعرف السواق يعني بت شوي. ايوه. الزبدة اشتكيناهم للشرطه، وصلناها الدعام، صعدنا والاحداث وكذا. ايوه صعدنا. أيوة. تكفى ال big boss شفته يا رب. اللي طالع كذا. ايوه. صح. وجمعوني انا الحين ما اعرف احد الا ال big boss. إيه. لأن اتذكره ويمسك وجهي ويرزقه بالزبالة. فقلت لهم انا بذاك بذاك بذاك، هو اللي ضربني هو اللي ضربني هو اللي إيه. ضربني، من فعلا هو اللي ضربني، والباقيين إيه. بس كانت يعني مجمعين يا المحفوفه ما تمسك علي. لا بس مو ما راح هي ما راح تمسك عليك زين، ولكن يعني محفوفة محفوفة محفوظ متابعين. واحد بس متابعين متابعين متابعين. محفوفة؟ محفوظة عندك. محفوظة. والله عندك. ما عليك. يجي ذاك بعد ما اشتكيته خلاص كلش صعب. ونتقابل انا وياه مع اخوي الكبير، انا مع اخوي الكبير إيه. هو جاي مع ابوه. ابوه انسان محترم. يا اخي سبحان الله، لين. والله العظيم السوالف هاي دائما تصير انه دائما يا اخي محترم، ابائهم محترمين بس عيالهم طالعين على من ما ندري. إيه، كذا مع اصدقاء سوء، اصدقاء سوء خربوا بس كذا خلاص شافني زي كذا قال سامحته؟ لا انا اقول لو ما بسامحه، عرفت؟ واحمد اخوي يقصني من وراي. سامح. لو انك سامحته خلاص تسامح يصير ما يصير له إيه، شيء. سامحه، ما يصير يا له اخي شيء. قلبك طب يا ابو صار. عمر، والله يا ابو عمر وين قلبك قسم قلب بالله. اخوي؟ والله العظيم انه متربي على رجال، متربي على الدين. انا من هذه اللحظة تعلمت اني اسامح الناس، يعني ما اخذ كذا احقد والله. اي والله شخص والله العظيم كبرت بعيني يا ابو عمر، يا بعد قلبي كبرت بعيني. انا انسان في المدرسة ماني بحق مشاكل ابد، ماني بحق مشاكل. انا انسان ما لا ماني بحق مشاكل. اجي الفصل اقصى شيء جو عبد الرحمن ايه ما اشقح واطلع، ما اشقح يعني ارقص ذي واطلع برا المدرسة واروح وارجع، ما مستحيل اسوي ذي الاشياء. انا انسان اسوء شيء اسويه اني انام بالفصل. اتوقع انك هذا شيء مرة سيء. فهمت؟ ايوه. ايش؟ ترشي المدرس وتطلع. لا لا توني بزر فسحتي 10 ريال. شوف 10 ريال يا عيال بالمتوسط والثانوي. اسمع بالمتوسط والثانوي جنبنا معجنات، كان يبيع بريال بريالين، صار 4 ريال 5 ريال. انا ما كنت اكل. انا فسحتي في الداير ريالين، والله توصل زيك 3 ريال. والله زيك غيري 3 ريال اذا مرة كسبت 5 ريال. 5 يا عيال اسمعوا، في المتوسط اول ما انا نقلت ويقول 10 ريال كذا. اسمع انا نقلت زين من اول متوسط، من سادس ابتدائي كنت في مدرسه كاملة من اول ابتدائي لسادس ابتدائي. من المتوسط رحت مدرسه جديدة زين، رحت بنات الخبر. هل انت كنت في مدرسه اهليه؟ ايه يا ريت اهلي ما كانوا يبغوني انا في الحكومية، لاني انا اخر العنقود. جربوا على كل اخواني كل اخواتي ذا، قالوا هذا الولد الصغير هذا من دلعه، دخلوني في اهليه. ايوه اسمع، فكان تعرف كان متنمر في الفصل. نبولي عرفت؟ ايش معنى المتنمر؟ يعني شفت ال big boss اللي عندك انت؟ كان هو يبغى يصير big boss بس ما حد معطيه وجه. حلو. شافني انا الضعيف المسكين قال يلا خلني انا ببدا مشاكل معه، انا ما اعطيه رد يعني ما اهتم له. صارت السالفة من الامور، جاني نفسه قال لي اطلعي برا بعد نهاية الدوام. انا اقصى شيء مسويه جايب جوالي معي، هو ممنوع. كانت اقصى شيء انك غير النوم، بس انا جايب جوالي معي. معك جوال بعد؟ اي معي BlackBerry Curve. يا رجل لا ثاني متوسط. يا رجل نحن ما معنا جوالات اصلا، مو في البيت. يا اخي يقطع ام الكذب يا شيخ، الله يلعن ابو الكذب، الله يقطع ابو الكذب. واللي خلقني ما معنا. كيف ما معك جوال؟ يعني متى اول جوال شريته او ثالث ثانوي. اتحداك يعني ما عشت ما كان معك BlackBerry؟ ما كان معي BlackBerry لا اخر شيء. كيف اخر شيء؟ اذا انت ثالث، انا ابو ثانوي معي iPhone 5. ايوه iPhone 5. مو ركب. كم عندك iPhone 5 اصلا؟ ما نقاس. اسمع لو عندك iPhone 5 بيع الحين يطلع لك فلوس كثير. ما نقاس، زق عليكم. دحوم والله دحوم. المهم خلوني اقول سالفة ولا لا؟ لا. صارت مدري وش، وانا احاول اروح ادور مين اللي اخويا يفزعون. ارسل لعبد الله اخوي في ال BlackBerry، عبد الله في ناس يبغوني بعد الدوام وما ادري انا عارف عبد اخوي وين. عبد اخوي مداوم في المستشفى، كبير هو اكبر مني ب 15 سنة، ويرسل لي يقول خلاص يلا انا جاي. وجاء معاه فزعه. اي معاه واحد من اخوياه يدخل المدرسة ولا تو دوام طالع، لا شو يوجي ويجيك وجه عبد الله. قال وينه عبد اخوي؟ برطع مرة برطع، يبغى يلقي درس، يلقنه درس. ويطالعني قال وينه ما ادري شو، اشر عليه هم 4 جايين 5 جايين. هذولك وقفوا طالع عبد الله اخوي. عبد الله لف علي قال هذا هو؟ قلت له قال عن الله من جمعك انت وياه. يمسكني انا وياه اثنيننا زين، ويطلع هو برا المدرسة وياخذني ويرميني داخل السيارة. كان الشرف علي هذا هواش اطفال، ايش هذا الهواش؟ وسدت سالفة. ايش الهواش؟ طيب ايش؟ ما في هواش، جلدنا انا وياه. قال جايبني من دوامي على الهواش. هذا الاطفال كلنا على طولنا. يوم يدخل. زحف المدارس. اسمع اسمع، ايه تشوف النزول الاصفر. اذا نمشي 100 102 110 عادي. أيه. تشوف النزول الاصفر. أيه. هذا معناته يقول لك او مو متعود على السواقة هذه. شو يقول لي هنا؟ اذا خليت حرارة المكيف 22 ابى اسيب لك كيلو واحد، okay ما يهمنا. شوف هنا يقول اذا انت تمشي 110 واقل انا بسيف لك كيلو وات، فهمت؟ كيلو واحد. طيب لو امشي الان أنا 130 و140 و150 بيقل شحن البطارية اكثر. طيب عادي. اذا 110 انا محافظ، خلاص قال لي انا بعطيك 450 كيلو، بيعطيني 450 كيلو. تعال تعال امشي 100 شاحننا كلنا حيخلص. نحن ما عندنا شاحن. صعب والله. امشي 140 الحق على شاحننا. الحق على شاحننا يرحم الله. طيب يا جماعة كم لنا الآن في الخط؟ لنا الان ساعة ونص. ساعة ونص. هلا برميح يا قلبي، بالله برميح اعطينا تغطية عن الشيء اللي حاصل هنا بالشارع. هذا هذا موسكو. أيوة. بس قدام الكاميرا مسوي فله، ورا الكاميرا ايوه هنا. بس لا تحط اضاءة بس في يدك اصبعك الكبير. ورهم انه لابس سماعة وعايش عالم اخر. شوفوا لا لا من جهة ثانية، من جهة ثانية، من جهة ثانية. شوفوا شوفوا. هلا ابو حبيبي. حبيبي ضايقناك. حبيبي ليه يكون انت قلت لنا بتراجع من المقطع. براجع مقطع بس ما تزعل بالله. طف الكبس العالي هذا. المقطع عالي. إيه، مسوي فله كوميدي قدام الكاميرا. عيش ما ادب وانا نايم يعني. يلا بسرعة ذبح. طيب يا جماعة بما ان المحطة فيك تعبتوا. بقول اعتراف. ايه السيارة مو مريحة. حرام عليك. اقسم بالله العظيم ايش قلت لك العزل؟ إيه. تذكر لما اقول لك حرام العزل؟ عليك. لا لا والله اني امزح، السيارة مريحة. والله يا عيال اقسم بالله العزل زبالة. والله ان السيارة مريحة. والله يا جماعة ان العزل فيها ان قارنه بدتسن يوم كان 98 القديم. وقفنا في نص الطريق يا جماعة ندور شيء في المحطة. السلام عليكم. يا وش كلبك كذا إيش؟ طب خذ هذا يا فارس. ها ذب ماسكو دقيقة، ماسكو ذب وش ذبت يا ماسكو؟ هذا فارس. هذا حق ماسكو. الديرة، حق الديرة، هذا حق الديرة. والله لو تعلمون الراحة بالنوم اقسم بالله حق على الديرة. هذا والله يا راحة. ايه مريح مريح، double. هذا لباد ولا هذا لحاف؟ هذا اللي تنام عليه. لباد. ناخذ هذا يا عيال، ناخذ هذا. صغير يا عيال، كبير ترى. هذا حق واحد. دقيقة هذا حق واحد. دقيقة راح ارتاح فارس راح. دقيقة بس ابغى اشوف. بالله جرب فارس. لا يستحتاج، جرب جرب جرب. اكثر واحد يفهم في الاشياء هذه فارس. لا والله. لا ابى اشوف طولي ولا لا. يحتاج لباد والله. لا كويس والله. ممتاز يا والله انك كأني فرعون شيخ طويل يا رجل. والله بنحتاج ذولي. هذه الاشياء اللباد هذه مريحه. طيب يا اخي احنا ما بننام 20 ساعة، بننام ساعة واحدة. والله ان هذا قاسي. ايوه هذا لين. طب هذا والله وش؟ إن فارس، هذا تقدر يا عيال هذا عارفه بالجزيره والغابه. امي شريف ايش تقصد؟ ما اقول عن امك شيء والله الله يحفظها. خلاص هذا ام طب كل واحد ياخذ هذا اثنين، كل واحد ياخذ الاثنين يصير double. برضه حلوة فكرة. شوف انا عندي قرار، اسمع مني، ناخذ هذا ونحط عليه هذا. انا اسمع شخصيتك. أسمع دقيقة قائد. دقيقة نحتاج روليت من قائد. ويسكر. هو لازم باقي العزيز انا قائد. شوف روليت، شوف روليت. يا عيال اقسم بالله لو بيجي انا. انا عزوز تكفى. قائد. يلا فارس شيل. يلا شيل. لا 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 رجل رجل. عندي. تسوي خوي شيل معاهم. عندي، شيل. يلا شيل. يلا يلا بس شيل. يلا شيل شيل عنك، عنك. شيل شيل يلا شيل شيل عنك. شيل. واسمع من اكثر واحد عارضني يشيل موسكو حقي. موسكو. والله ما عرضتك. والله موسكو يحب والله ما يعارضك ده. عرضتك. شيل فارس. عنك، شيل عنك، فارس. عنك. شيل فارس. عزوز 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 قل لا اله الا الله. عزوز قل لا اله الا الله. اسكت. عادي بس تروح تشوف المكان نرجع. اسكت. بس شوفها. ايوه اسكت. بس شوف السيارة، بس شوف السيارة من ورا. عنك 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 عنك. طيب اللحاف. يا عيال كل واحد ينام على واحد. ايوه فسقه يا ولد النعمة انت أيوة. وياه تبي تنامون على أيوة. ال double وين؟ يا عمي اقسم بالله يا اني حسيتها عمي، جت تجي وجهي والله. والله لعيب والله ولد حارة. vibes بقى. والله انها تاريخية اقسم بالله انها جامدة يا ما رجال. اختارها ما اختارها. والله انها vibe. والله تاريخية. بس روح روح قدم. والله شوف هذا اللون مو كويس تشتريه لبيتك، لكن إن طلعت الطلعات هذه والله هذا الوانها. قائد جبت لك هاي السلعة بسبب واحد. قائد قائد ماسكو سك حلقك يا شيخ. جبت لك هاي السلعة بسبب واحد، اجر كثير. قائد ابغى ياخذ اجر كثير. ليش تضحك؟ خش ايه خشك كذا انت قبل. ايش؟ شفت 1115 بتوفيري. لا لا مستحيل لا، ما 1115 أوفر. اصبر. كيف 1115؟ ليش؟ هذا لو سوى مقطع الاخر افضل. طب سوي لنا خصم. انا خصم. والله انا ما اعطاني راح. يلا يا رجال يلا يا رجال بسم الله. يلا يا عيال. يا ابراهيم العمري كذا. يلا يلا فارس. فارس هذا فارس. لك يا فارس والله ما انت حق. يلا يا عيال يلا. تعالوا. والله لون انا استحي اشتريه، والله استحي. والله vibes. ايش vibes؟ يا قائد. اقسم بالله العظيم اخر مرة شفت بيت جدتي، لذاك تقييم 10 من 10. قاعد تسب جدتك؟ ركبنا بس. اهدى. اركب ورانا خط، باقي لنا ساعتين امشي. بس وقف هنا، وقف يا ولد يا ولد، سم بالله يا ولد، تعوذ ابليس، تعوذ ابليس، بس. تعوذ ابليس. ابو عمر عندك خمس زباين. تعوذ ابليس. طلب لهم. يا ولد. طنب. وش تنباح؟ لا تنزل، لا تنزل، لا تنزل. يا عمي لا. والله العظيم عضه واحدة تودع. ايه يا عمي دا الكلب، دا الكلب يجيك، دا الكلب. ده الكلب يجيك. ايه تكفى يا ابو رميح، تكفى. ابو رميح، ما هي مرجله، والله ما هي مرجله. حي عينك يا رميح يا الدندون، حي عينك يا المطلوب فارس. يا ابو حيك يا الرجال، لا انا ابو حيك يا الرجال، يا الرجال، يا الكبو، يا المطلوب. اول مرة اشوف كلب يسطي على كلب يا عمر يا ابو رميح، والله تاريخي والله. جماعة الشيء في مو في مشكلة. لا. الشيء اللي ما حسب، لا عندنا مصيبة. الشيء اللي ما حسبنا حسابه، وانا اعرف عنه. أيوة. زين، ولكن انا قد جربت خط من الرياض للخبر، جربت اخذت خط من ولكن شيل 75. ها يا جماعة باقي لنا الان بالسيارة 67 كيلو، بما معناه 15%. باقي لنا على يا مكاننا اخي بالله لا تكثر الارقام، 150 كيلو. لا تكثر الارقام. باقي لنا يا اخوان نوصل 100 كيلو. 100 كيلو باقي لنا نوصل وين؟ التفتيش بس، يعني ما نوصل الدمام، نوصل تفتيش الدمام اللي هو اقرب شيء لنا. كم باقي بالسيارة؟ باقي يا جماعة 65 كيلو. 65 كيلو. خلاص الباقي cardio ماشي، يلا. شلون cardio؟ ما في الا كذا، وش يعني؟ ابو السيارات الكهرباء الزق. لا والله يا جماعة كلمة حق، سيارات الكهرب ليش قبرون؟ هي مو بالافضل الان في السعودية. اختبرت اقوى سيارة في العالم. طب اختبر البطارية حقتها. شوف اقوى سيارة في العالم، شوف هذه. 65 كيلو يا اخوان. هذه الكوريلا توصلك ترجعك من اي والله. إيه. وابراهيم عمري يسوق. يا عيال بين الخط الرياض وخط الشرقية ما في محطات كثيرة كهرب قاعدين يسوون. والله لو رايح بالكوريلا الناصر، رايح المكان هذا اللي بودينا مدري 5 ساعات من يا عيال تقول لي اقوى سيارة في العالم، اقسم بالله انك اضعف سيارة في العالم. السطحه تحتاج نص ساعة لين توصل. صور اقوى سيارة في العالم. اقسم بالله شاحنة احسن مننا. شوف ترى باقي لها 700 كيلو. مو منطقي يا جماعة ان من الرياض للخبر او للشرقيه يا حبيبي، وش ما في ولا محطة شحن. هذا واحد. بس المفروض اذا داري قبل تطلع انه ما في ولا محطة، صح؟ لا تروح الخبر حبيبي، عندك سدير، عندك الاشياء اخر مرة رحت الخبر وصلت فيها، ليش؟ لاني كنت لكن معاي كم بهيمة، بهيمتين ثلاثة، ومحمل عليه 90 كيلو ورا. الوزن يفرق. ايه شلون الوزن يفرق الكهرب؟ عطني اشوف بشيء. تعال شوف الرسالة، يقول لك battery charge level too low. زين، battery charge level too low، vehicle consumes battery power while idle، يعني انك قاعد تستخدم، حتى تستخدم بطارية وهي ما قاعد تسوي شيء. charge now ولا potential battery damage. احا، يعني ممكن تخرب السيارة بعد. ايه يعني والله العظيم كيف تسميها السيارة خارقة؟ والله العظيم انها سيارة خارقة، ولكن ان الشحن حقه مو موجود في الطرق، هذا مو والله نرجع طيارة افجع. ايش فيك؟ نمل انقرص من نملة سوداء. كذاب والله كذاب عادي والله العظيم، والله العظيم. شلون وصلت هنا اصلا؟ والله العظيم الدنيا حلوة، مبسوط يعني عادي، يعني اسمع. والله الدنيا حلوة بغير السيربتون. لا والله حرام عليك، والله الدنيا بتصير حلوة. زين لا رحنا مكان هناك والشاحن full، زين، وكل السيارة تقول لك انا بطاريتك، انا كل شيء تبغاه اقدر اشغل لك. انا بقول لكم شيء، والله العظيم انه في السفر هل مستمتع فيها بالسفر؟ ايه ايش؟ هل مستمتع بالسيارة في السفر؟ يا اخي والله جاء يا اخوان. هذا من؟ هذا وشو؟ الله اكبر. هذا وشو؟ بعد ساعتين. الله اكبر. يا اخي شو اللي بعد ساعتين؟ حرام عليك، نص ساعة. والله نص ساعة مين يا كذاب؟ ساعة والله. والله ساعة، ساعة ونص بالقليل يا بن بقايل. اخيرا اخيرا قدام تعال. عمرو يا شيخ. اخيرا يا رجل. لا أخيراً. بالله دقوا عليه قولوا له شكرا. ايش الوضع؟ نسحب عليه؟ يلا نسحب عليه. انا انسان هو بدا يصير مرحب ابراهيم العبد. ايه شوف شوف. يعني نسحب عليه، نقول له بنروح، نقول له بنجيك هناك. وين؟ نصور له سناب واحنا في القصر. اوه يعني يلا. ايوه، وش اكسيت لحالك، ما ادري اطلع لحالك. صح؟ ما نسحب عليه. نسحب عليه. نسحب عليه. نسحب عليه. بس كيف ما سوينا خطه. نوقف اي واحد في الشارع يرجعنا. لا والله ما حد يوقف. طيب انا اقول لك، شوف منظر، شوف في منظر. اوبر. اي والله ما اوقف لك والله. اوبر يا عيال، اوبر. خجل. ورب الكعبة جني. يا عيال اوبر. طيب كيف تجرب؟ فارس والله ما حد بيوقف لك والله. فارس بيحسبونك سلندر مان. الله ضخم السيارة. لازم يقدم صح؟ تعال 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 يا اخي، تعال يا اخي. ايش فيك؟ فيرفول. فارس، عزوز عزوز. وين هو؟ نزل من السيارة. اسمع. روح معهم، روح عادي. ايش فيك؟ ما عليك، ما عليك، كمل روح روح. منظرك منظرك. بيجي الخير، بيجي الخير. بيجي ايش؟ بيجي الخير. يا عيال يا عيال يرحم امك، ساعدني انت وياه، ساعدني. قدم قدم. ها؟ قدم. ساعدني. شوف فارس، شوف فارس، شوف فارس، امسك فارس. ها كويس كذا. راح يصدم السطح. صور يا حمار، صوره. لا لا برجع ورا. ايه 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 احمد احمد صور صور. ما حد حسين موقف امسك. لك، امش ما حد موقف لك يا حمار. السلام عليكم يا جماعة، اي شخص موجود في الشرقية او قريب من الشرقية، احنا ثلاثة homeless. صح. 1 2 3. بنرسل لكم location. نحتاج انقاذ، تكفون يا جماعة. اللي قريب. ودونا الرياض. نبغى تودونا قريب الرياض بس. لا يجون واحد قريب الرياض مباشرة، يجوك واحد قريب الرياض. بس اسالك تكفى، اسالك بالله يا لا ارميك في الشارع والله. بس يلا. جد والله ارسلتها؟ لا لا. حطيتها في سناب يا والله. اخي لا بالله لا تحرق المفاجاة، بالله لا تحرق. يا اخي ارجع. تبغى أقول لا تحرق لا تحرق لا تحرق. يا اخي تبغون ترجعون الرياض؟ لا تحرق لا تحرق. ما تبغون، لا تقعدون بص، ابراهيم العمري خاطره يجي يكملنا. ليش تقول؟ ليش تقول؟ خلاص هو حيبغى يعرف شو اسوي له. يلا روح. يلا خلاص. يا اخي عزوز انت انسان كذاب، وانت كذاب، وانت خبيث، مو كذاب انت خبيث، لان هذه حركتك وفكرتك ما هي فكرة فارس ولا فكرة عزوز. عزوز نشمي يبغى يسمن، وهذا صمير نشمي. انت خبيث، انت خبيث. ودوه ودوه خلاص اقلع يلا. ما تبي دز امها اقلع اقرب. ايه انا اوقف لك، ها انا اوقف لك. لا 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 ابو غفيلي. تعال تعال، خله ينقلع ذا، ما يعرف البراد ولا يعرف 24 ساعة ولا. لا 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 فارس تعال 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 مشيت. تعال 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 ابو غفيلي، ابو غفيلي، احنا معك في الخير وفي الشر، كلكم اثق فيكم ومعك من البداية. هذا يبغى شيء في الحياة، في شيئين يبغاه في الحياة، قهوة وايش؟ ما يبغى يكمل، طفش يبغى يرجع. لا والله العظيم لا اصدق، والله لا اكسر. يلا خلصنا. يا اخر اخر عزوز عزوز دحوم اخر دحوم حتموت. يلا يا جماعة ان شاء الله اشوفكم في محطة الكهرب، انا النكبة اعرف. مع السلامة. مع السلامة. فيصل مبروك 10 مليون ما شاء الله. حبيبي الله يبارك فيك. ما شاء الله اقوى سيارة. شو اللي مو عاجبك فيها؟ اللي عاجبني فيها اللي قاعد يصير فيها. والله فيها مشكلة واحدة، الشاحن بس الكهرب والباقي الله يسلمك يا حبيبي. العزل. ترى هي مو بسيارة ابوي يعني، ترى ما همني اذا ما عجبتك. عادي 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 عادي. لا هي مو سيارة ابوك، سيارتك انت. صح صح. طيب عندي سؤال. سم الحين كم تاخذ وقت شحن؟ full مرة يعني 100%. الحين المكان اللي تودينا له وين وكيف؟ يبعد عننا تقريبا نص ساعة. وكم ال full حقه عشان نودينا المكان ونرجع؟ لو اشحنها تعطوني 40 دقيقة من وقتكم. ايوه 40 دقيقة تشحن. انا اعطيتك 7 ساعات يعني عوافي. انت خذ نص ساعة. خذ نص ساعة. نص ساعة. طيب يلا الكوريلا تتفلى في دقيقة. صادق. طب خلينا نروح. بس هل الكوريلا اسرع سيارة في العالم؟ هل الكوريلا تقدر تطلع تعوص؟ هل الكوريلا تقدر بالثلج؟ هل الكوريلا شنطة احسن من شنطتك ايش بكم؟ طيب خلاص معلش بالله نزل امها يا اخي. خلنا نشحنها يلا. خله يفك ذا. اوبر من الدمام للرياض، احنا وصلنا الدمام يا جماعة بس اذا ما عندكم معلومة. okay ب 1160 انا اقول بقعد. انا اصلا ماني تعبان. 1160 1160 3 4 تذاكر، هذا 7 تذاكر. انا اقول بس على حسب دقيقة، ممكن هذا fan وحركات. لا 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 هذا عادي. لا في 900 فيه. طيب 963 800 ما رحت بعيد. دحين بمسح الدريشه. لا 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 بركة، خذ بركة ابراهيم العمري، خذ بركة ابراهيم العمري. الله يعينك. اسمع والله يا تعبان. لا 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 والله سريع فيرفل، ترى سريع فيرفل سريع ترى. شكلك احمد ربك اني انا بشراب. ايش قاعد يصير؟ الله يكرمكم عندي ألم بالمنطقة هذه دعست. يا مصور بعيد حتى مصور يسحب عليك والله، شخصيتك اشتغل عليها. والله سريع يا اقسم بالله سريع مرة. بس ايش؟ بس انت طلعته. ايوه اخذ يمين يسار. طلعت الغزالة اللي فيك. والله غزال. والله غزال عاد. اخذ قسم يمين بالله يسار. بغيت ازلق زلقه اودع الملاعب عشان ان هذا منفذ امريكي، انا شاري لي قطعه سوي كذا. كيف عرفت انه امريكي؟ سولفت معه؟ سلام، هلا هلا بالشباب، هلا. شوف. لا ابد ابد، تنورونا. كيف حالكم؟ بتروحون الرياض؟ راح الرياض بالله عيال؟ لا الرياض. ها؟ راح الرياض؟ الرياض شكلكم. السلام عليكم. يلا حبيبي كيف الحال؟ رايحين الرياض. طيبين اموركم زينة كل تمام؟ وين رايحين يا عيال الرياض؟ الرياض بالله ايش رايكم؟ السلام عليكم. الرياض 400 ريال. السلام عليكم. 450. هلا وسهلا يا عيال. هلا وغلا، يلا حيه. كيف حالك؟ 500. شلونك؟ 500 تدينا الرياض. الله 500 يسلمك. تدينا الرياض يا عيال. امش امش والله ما ترجع انت وياه، امش. لا فارس يرحم يرحم امك، شو امك؟ خلصني المقطع. الجلسة معي ما تنشر. لا والله تسرع يا اخي، بدأت تصير مقاطعك مقاطع ابراهيم من عمري. معليش. يلا دحين تبي شيء؟ هي تعال يلا استر عليك. يلا مع السلامة شوف. السباق من هنا لهناك يلا تم. ونرجع. لا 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 لا، بحط لكم نقطة اقل. انا بروح اخر شيء، ها اللي يوصل لي اول. 1 2 3. انطلاقتكم كويسة، اول واحد يلمس يدي، اول واحد يلمس يدي، غمضت عيني. فارس. والله إيه. يا عيال متقدم علي. يا اخوان اقسم فارس. بالله فارس بجزء من اجزاء الثانية. لا يا اخي انا بعلم، هو دائما يا جماعة دائما في القصر فارس انا اسرع منك، انا وريته هنا والله قاعد اطقطق والله. لا فارس وانت لابس وزره. ولا لابس شراب ولا شيء حتى. انا وشو؟ لابس شراب. طب عادي بس لسه نفس الملمس. تبغى تساوي مرة ثانية؟ لا ما انا ابغى. اقول ايش رايك ابو عمر؟ يا راعي ما تسهل اهليه، السالفة. تراك ما تسهل مو اهليه. عشان حكومي بتفوز علي. جاي ذاك المتنمر حقه طب شلون؟ زنبت مين؟ زنبت مين هذا بس كذا على الطاري. يا عمري يا ابو دوحم. يا عمري يا البحر. والله ريحه البحر حلوة. لا لا دحوم دحوم لبق ريوس ريوس ريوس؟ لا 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 كذا احسن. اقسم بالله يا اخوان. لا لا ريوس ريوس والله ريوس. ما شاء الله اخيرا وصلنا يا جماعة، والله ممكن ترى طولنا عشان نوصل البحر، مرة طولنا. تبغى رجلك تغوص في المويه؟ لا لا مو مرة مو مرة. روح شوية، روح إلا شوية رجل. شوية بس بس، بس. بس. يا عمري يا فروسي يا عمري. هذا ملح؟ ايه هذا ملح. لا لا هذا شو اسمه؟ زبق هذا. هذا لا لا هذا قنديل. قنديل. هذه كارب تدرون؟ كذاب. بالله ارمي احد يرمي احد يرمي يا عيال. في قنديل هنا ثاني. وين؟ اي والله قنديل قناديل. ترى هذا اذا لصق فيك ودع لي. في رابع. هذا كارب في صح؟ خامس والله في كثير. هذا قناديل كلهم. ودع وسط لي. البحر. يعني وصلنا البحر ترى فله. حياكم الله يا جماعة. والله حيك. وصلنا عند البحر اللي مو موجود عندنا في الرياض. يا سلام. اللهم لك الحمد. اليوم نومتنا هنا، إيه. اكلنا هنا، سوالفنا هنا. حلو. خلونا ننزل العفش. هذيك وش بحرين؟ هذيك إيه، البحرين. تصدق؟ اي هذيك البحرين. تصدق؟ لماذا سميت البحرين طيب؟ ها؟ لماذا سميت لا شوف البحرين. يا انا البحرين يا الخبر صراحة ما اعرف. لا البحرين البحرين. البحرين ذيك مستحيل شوف خبر. ذاك الجسر. ما شاء الله والله لابس نظارة. تحية البحرين. تحية. ما شاء الله. طب تحية طلع لاهل هذا؟ البحرين. الهدية ما متى نفتحها اذا وصلنا، فموسكو تعال انقز جبها. ايش الهدية؟ ايش الهدية؟ موسكو تعال انقز. يتعاملونه. لا يا عيال والله لا خلاص. تعاملون موسكو زي كذا. والله يا عيال يبغى له قوة بس. والله عرفت هديه يا عيال. يعرف يعرف. جي. تجي هدايا كثير صح؟ ايش جايب؟ كرتون جايب كرتون وردي يا كرتون من قايل والله. ايش سوري. هذا معك فارس. الا والله هذا يدك. حقي ويدي كل شيء سالم. طب اقسم بالله يا ابو دكشي يا ضعيف تسرق السوني حقه وغير عنده مليار سوني في غرفته. وش السوني؟ ليش يا سوني؟ ليش انا ما انبسطت في الهدية؟ حتى انا ما حسيت اني انبسطت. والله انا مبسوط انا بالنسبة لي مبسوط جدا. عرفت ليش الاعداد جابها. ليش؟ علشان يبغى والله العظيم الاعداد فاهم. اقسم بالله فاهم. احنا الحين جايين عند البحر، بننام عند البحر بايش؟ Cybertruck صح؟ Cybertruck ترى عبارة عن بطارية متنقله. طيب شلون شغل السوني بدون تلفزيون؟ بدون ذا الدنيا مو منطقية يعني. انا مبسوط اني اقدر اخذ سوني معي في الخبر واحديه مكان. مع العلم نقدر نروح مع البسيات. دقيقة يا جماعة وبجيكم، ها خليكم موجودين. برودكشن جايب هذا يعني اوه حنلعب سوني. جايب سونيك يا هطف. تعالوا. بسم الله. هي وين جبتوا ذا؟ يا عمر. يا اخي لا تسوي نفسك انك ما تعرف ان المصور جاي ورانا معانا بالسيارة وحاطينه بسيارته يعني. لا نسوي ان احنا اللي جايبين كل شيء بالسيارة حقتنا. طيب. بسم الله. بس اسمع يعني لازم كم نضبط التلفزيون اغلى من الكوريلا. اي والله. يعني ليش ما ضبط الجلسة الحين؟ في مشكلة. ايش؟ في مشكلة، شوف شوف مطبات؟ جاية كذا. لا لان عادي عادي، هنا انعم. دحديره؟ هنا انعم. عادي. بسبب يلا، ترك يلا. اتوقع. اقسم بالله يا عيال ان هذه سجادة اقسم بالله تفشل. انا بقول شيء، انا طاقتي والله انتهت، انا تعبت من الخط ورب الكعبة. يلا والله افضح، والله لا افضحها. اخيرا اخيرا 10 ساعات اخذوني من البيت، قبل 10 ساعات اخذوني من، والله 11 ساعة، وصلنا. واللي خلقني 11 12 ساعة. طيب رحنا بقاله ورحنا اكلنا في اخذوني من البيت 10 ساعات. وتغدينا ومسكنا خط وطفت علينا السيارة وجتنا سطحه، كل الاشياء هذه صارت. وشحنا السيارة. وشحنا السيارة. يعني كم ساعة راحت بسبب مشكلة السيارة؟ يا عيال كم مرة رحنا بقاله؟ بقالتين صح؟ اي. وين ما اشوف ولا غرض. بوسكو بالله يفتح سيارة جنبهم. واسمع إيه، وبالنوم نصعد نروح بقاله. والله يبغى له عشوه يعني. اقسم خلي بالله الأكل رجل local. سايبر تراك اقدر اشبك منه توصيله. اوف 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 والله يا جنان. اوف اوف مستحيل يا سيبر. والله جنان اقسم لا بالله. خارقة والله، من ورب ناحية الكعبة. الخدمات، من ناحية خدمات خارقة، بس من ناحية كهرب كهرباء وكذا. كهرب، بسم الله الرحمن الرحيم. عزل صوت، شحن، okay. خلينا نشبكها في الكهرب اللي هنا اللي موجود في السيارة. خلينا نشوف الكهرباء، تعال نصور. شوف شوف قوة السايبر تراك. شغل لي. اصبر بسم الله. ماسك ايش قاعد تسوي؟ انا بقول لك ليش. حلو حلو خلاص والله جوع. والله فكرة حلوة. ابغى طيب. كيف الامور؟ اشتغل كهرب؟ الله يعطيه العافية السايبر تراك، شغلتنا الكهرباء في عز بالله يسوي البحر. لي سندويشه نفس حقتك. خارقة والله. يا عيال، مع الشاي مع الشاي. والله يا اختي. شباب. ايوه ابغى. ها؟ تبغى بعجين داخل صامولي؟ ايوه عجين داخل. عشان ولا عشان ال calories. لانه ما في جبن. ألو. ابغى عجين. ما تشغلهم اثنينهم مع بعض. الا شغلتهم اثنين لاني بطفي هذا قبل ما يحمى هذا. شغلت معه؟ شغال بعطيه حاجة. كذا ينفجر عليك. اي ونص السندويشه تراب. يعني في قمر شوي صح؟ انا عشان ابغى اضيف لمسه خاصة في اللي اخذته. عيش عادي مبسوط الرجال. طيب دحوم ابغاك تعلمني كيف اسوي مرقد. كيف ايش؟ كيف تسوي مرقد؟ سوي كذا ترفعه كامل. حلو. زين؟ سوي كذا بعدين لازم ترجع سوي كذا. okay. لا بس ها؟ لا بس تبغى انت عندي. هو هذا ما لا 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 يا عيال طيب. بفلوس النوم هنا. تبي ترقى فوق سوي السلم. العوب سوي السلم اللي على جنب. ما يحتاج ما يحتاج. سووا السلم. شوف شوف شيك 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 يا عمري يا ابو داحم، والله يا شيء اقسم بالله يا شيء ملكي. دقيقة بس خليني احفظ له من فوق. يا تبون شاي انتم ولا سحبتوا علي؟ ايه عطى الشاي فوق. ها؟ عطني الشاي فوق، مسوي فرعون علي. شوي بس. واللي الوسع دحوم، واللي الوسع. تعال تعال اقسم بالله والله يا وسيعه. عندك شيل فيها مشكلة يا جماعة، ما تنفع للطوال. شيل ذيك، شيل. صك يلا صك صك صك. والله كلام كليم، اقسم بالله كلام كليم. كلام كليم. بس مشكلتها لا ترجع، ارجع وتمسدح بس. ايوه okay نفتح تنسيم شوي. والله كمية راحة. شوف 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 بس تنفتح الستارة هذه اطلالتنا بتكون بحر. اخذت الحاف. طيب. ول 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 ول. انا اقول ما نغطي هواء. ركبتك. دقيقة ركيت على شيء. جوالي. هذه الخيمة إيه؟ اعتبرها مميزات، انا ما ادري الظاهر انك انت ضفتها. هذا انا ضفتها، انا شاريها. خارقة طيب، مريحة، وكهرب. حتى الخيمة نفسها مريحة. الكهرب اضافة حلوة، بس رحت انا شكل فريم صراحة. يعني هذه الميزة فوق. انا بخلي رجولي تهوي الصراحة. والله اقول لك شيء، والله الجو تاريخي. ايه في نور هنا جاي من الجنب، كذا طفيه. هذا لد غرفة، يعني كيف فندق فخم، فهمت؟ كذاب. ايه حركة. فارس ترى اتوقع تقدر تصيد برجلك، مد رجلك على البحر. ايش قلت الذبة وسعيدها اخوي؟ يعني احنا فله ونضحك. اي والله حلوة. والله لا. ما سمعتها والله. طيب يا عيال عندي فعالية. وش هي؟ ابى اقول معلومة، قولوا صدق ولا كذب. يلا. انا لما كنت صغير كنت اروح نادي. كذب. صدق. يا عمي شوف صورته يا حبيبي والله كان دب يا عيال. انا اعرفك ماسك رياضي من يومك صغير. كان دب. بس فارس ها. هذا كذب. لا. ايه عزوز. ماشي. معلومة ايش انت نايم. معلومة. دوري. يلا. انا جبت 5 شو اسمه 7 مليون مشاهده في اليوتيوب. صح. واحد. مقطع واحد. صح. صح. فارس. كذاب. صح يا فارس انا كذاب. فيرفول. انا والله ظهري يعور، قد مرة ظهري يعورني والله. تهاوشت مع واحد في باور. صادق. صح. واحد بس كذاب. صح والله كذا ادق عزوز ادق. طيب فارس ها. يلا. انا كنت ناوي اطلع من باور. صادق. صح. الكلب. كذاب. يا كلاب. تصبحون على خير يا عيال. ظهري، شد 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 شد. صدق والله. شد ظهري. صلاة الفجر صحينا. ها طيب. يلا. عيال توني صحيت، شوف ال view اللي فتحت عليه، شوف ال view، شيك لي. طبعا ذا الشاخر له 17 ساعة. دحوم يا الفل، قوم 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 قم قم قبل تشرق الشمس، خلنا نصلي. قوم قم، لا تأخر، قوم لتحت، قوم. بسم الله بسم الله. ياه يا عيال ياه، اقسم بالله يا اجواء، هذا الجو تصبح عليه من جد. شوف في احلى من هال view ما في. صح صح يا نايم، صح صح موسكو، موسكو صح صح. صح صح موسكو. عزوز عزوز، طبعا عفشه طالع. عزوز الكاب ما لبسها. عزوز ما طلع بكاب، ما ادري طالع ولا لا. بعدين ابو عمر ميت. قم انت يا قم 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 قم، بتشرق الشمس. قم قم خل صلي. صايع خلاص، صايع قوم. صايع. طيب اصبر خلاص. قم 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 قم، شكلك شكلك ما ينفع معاكم الا كذا. قوم قوم والله يا وراكم، والله قدامكم فيه يا عيال. هلا ابو داحم راعي المقطع. هلا حبيبي. اهلا وسهلا. يلا يا عيال نقوم نصلي. يلا يلا نقوم علشان نصلي. يلا يا شخريره فوق مروق ابو شخريره. حلقي يعورني. كيف حالك ابو شخريره؟ الله يعينك بتتزوجك يا شيخ، حطه في العيوب عندك. ما يمديك تنام. ابو نشمي ما عاد نفس خوينا اللي قبل. جوالي يا حبي. جماعة الخير صلينا الفجر. بالله شغل لي التوصيل. الان والله جاء الوقت. يا عمر الشاي يا ابو عمر. الحين وقت الشاي يا ابو عمر. طيب يا عيال انا انسان ما نمت زين، او بلا صح ما نمت الا ما تعرف اللي نوم اللي ما نمته؟ ايه. بسبب الرجال الطيب هذا شخيره ما شاء الله تبارك الله، اكرم ربي بالصوت الخيب على مستوى، على مستوى عالي. يا تبغوا فطور رايق؟ ايه. يسبب حرايق؟ ايه. بيض وجبن وجبن ملحايه. بيض. ايش ملحايه؟ ملح. ملحايه. اجيب لك صحن فطور 5 star. طيب يلا انا برتاح لاني ما نمت. خل ال Cybertruck. إيه؟ نروح بالسيارة اللي جاي فيها مصور اللي جبته بيها التلفزيون. خلاص اجل احنا بنروح نجيب البيض. تبون شيء ثاني؟ احد يبغى مشروب شيء؟ بيض جبن. مشروب اللي بيجيب مشروب والله يا عيال بزعل. لا شاي. طب عادي طلب. لا جيب حليب سايل، جيب حليب سايل. بجيب حليب سايل، حليب بوني صح؟ إيه. طب طلب عادي. إيه. بالله ينظفوا المكان. ابشر. إيه. تكفون احنا من عيال الشرقية ما نحب اماكن وسخة. هذا واحد. اثنين. طيب اسمع عيال الرياض وسخين ولا ايش يعني؟ لا على العين والراس عيال الرياض، بس احنا يعني نتكلم عنكم انتم جيتوا منطقتنا الان. تمام؟ ابو عمر تبغى نصيحتي بس حليب سايل. والفستق اللي ورا بالسيارة اللي انت قاعد تقشم وترمي بالارض نظفه. والله اني ما رميت يا كلب، والله انا بالكيس قاعد ارمي. والله بالكيس فارس قاعد يقش معي بالكيس. تعال تعال تعال، هذا ايش؟ تعال تعال مصور، تعال تعال، هذا ايش؟ بالله فارس تعال احكم، هذا ايش؟ بس هذا ايش؟ طيب خليك معك. مين مننا حنا اللي ممكن يقعد يفصفص ولا ياكل فستق ويرمي بالارض؟ من هو؟ هذا فارس. صادق؟ قايل لك انا ما قشرت. انت لو تبغى تسوي اللي في الدنيا تسويه بس. والله العظيم كيف كذا اقلاب الظلم. والله يوه يا الظلم، والله انك ظالم. ظالم عشان تك تك ما يضربونك. طيب سؤال ابو عمر. سام. عندي فكرة. الجو رايق. اي حلو حلو والله. انا بالنسبة لي ايش رايك لما قلت لك كنسل الشاهي نسوي الحين؟ بالنسبة لي إيه؟ تعطي تايلاند 10-0 بالراحة، وتعطي الغابة والغابه 10-0. إيه؟ ليش؟ تحس انك رايق وقريب. والله نحتاج اول شيء بيض بيض بيض. وجه لي على البيض direct، وجه لي على البيض direct direct. 7 8 9 10 11 12 13 14 مناسب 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 مناسب. نزل لي واحد بيض، نزلنا موز، خلينا نجيب موز ثاني بعد، ايش رايك؟ وراه رابع، حبه رابعه، جيب هذا. هذا حرام عليك والله فسقه. قول له قول له قول له انت تدفع هذا لحالك، انا باقي انا بدفع. بقول لك تدفع لحالك. بقول لك بنحط معه بطاطس عمان جايبين الشباب، وبطاطس ليز، وبنحط معاه مع النقانق والبيض ومع البيض، وعلى 7 اشخاص. والله كثير اذا ما انفرم ماكو. يقول كثير. مايونيز كاتشب جاهز. هاي تحطه مع ال hot dog. مع سندويشة هوت دوغ. ينزل لك مايونيز كاتشب. يجيب مايونيز كاتشب. تبي شاي ثقيل ولا خفيف؟ ها؟ شاي ثقيل ولا خفيف؟ خفيف، بدون سكر ترى اشرب. والله سكر قد انكب جو. بدون سكر، ايش احد بدون سكر؟ كيف شاي بدون سكر؟ ليش يشرب شاي؟ عشان يهضم البطن. طيب سؤال، عندي سؤال. اسال. لو قالوا لك روح الجزيرة بس معك اثنين، مين تاخذ؟ والله يبي يجيك شاي. معي اروح الجزيرة ومعي اثنين؟ ايه غير موسكو ومجنون جيمز. غير ماسكو مجنون جيمز؟ إيه. والله شوف الصدق. إيه. انا بختار ماسكو مجنون جيمز. لا لكن دامك لا لازم غير. حديتني. إيه. جيب واحد فارس وواحد كيري. تبغى شيء نفاجئهم فيه؟ اي فاجئهم فيه. وش احلى شيء مع البحر؟ واذا طلعت الشمس شوي. جمبري. لا وش دحوم لا تشطح. تاخذ لك ايس كريم مع ايس كريم رايق، زفه لهم. حلوة هذه. حيكون مجنون. حلوة هذه. الو. هذا عندكم هذا زيت هو للبيض أتوقع ولا نجيب زيت؟ عندنا زبدة، لا تجيب. ما نجيب زيت. تبغى شيء نحتاجه من جد؟ إيه، فرشة زايدة. إيه والله لان متاكد منظف هذيك وقذرين. اسالك سؤال تجاوب خلال 3 ثواني، تفكر تعتبر انك انت قاعد تفكر في الكذبة. إيه. بدون مجاملة. ايه بدون مجاملة. وبدون مجاملة team ابراج. ايه بدون مجاملة. من افضل شخص عندك في باور من ناحية صناعة المحتوى؟ فارس. 1. فارس. 2. مجرم. صناعة محتوى. ايه. 3. كمستكه. 4. ابراهيم العمري. ايه. 5. يا رب الكريم ابو عابد. اوف، يعني شنق صانع محتوى فاشل قصدك. اذا وصلنا الى 5 ولا هو قصدك رقم 0؟ لا هو ما ينحط في اللستة. هو اللي من فوق كذا. والله. عشان ما 5 مين؟ 5 ابراهيم ابو عابد. ابو عابد. إيه. 6. شونق. لا كيف هو ما كان فوق؟ كيف نزل؟ نزل تحت. كيف نزل؟ سفر صك ما في ثلاجه؟ لا طبعا ما في ثلاجه، يعني لازم اشتري ثلاجه. والله واحدة من السلبيات هذه ترى، بس اقول لك والله العظيم تكلمت واجد والله عن إن سيارات. في بعض السيارات عندها ثلاجه وسيارات مو مرة غالية وانتم تدرون. اسال ابوك اللي عنده جيب عنده ثلاجه، يفتح ثلاجه. اي عنده ثلاجه بس ما عنده فريزر. ثلاجه، انا احتاج ثلاجه. ما لا ثلاجه تموعها، بس مموعها ببروده. والله البحر نظيف. اي نظيف يا اخوان، ترى هذا مرة نظيف، مو نفس حق تايلاند. والله حق تايلاند نظيف برضه صح؟ إيه لا حتى انا نظيف صراحة امانه. ودك تصور مقطع، ايش بتكون هذه الفكرة؟ انا ودي اصور مقطع. إيه؟ اعيش في غابات الامازون. حلوة. بحيواناتها بالدنيا بالاكوندا. ايوه بالاكوندا بكل. ايوه. واسمع. إيه؟ ويكون معايا اسلحة. 7 الايام الجاية راح نعيش انا وموسكو في غابات الامازون بخطورتها بحيواناتها الشرسة. إيه؟ لمعلوماتكم يا اخوان ان غابات الامازون تمتلك اكثر الحشرات والحيوانات المميته في العالم. والحيوانات الشرسة. يعني عادي وانت نايم. إيه؟ قرصة تلسعك. GG's. وزيد عليها اكبر ثعبان موجود هناك وتم تصويره 2023 وما يسمى حيوان الاكوندا. الاكوندا. ها والله عن هو اللي نبغى فيه البازوكا. ارسل المقطع هذا عشان نستغرب. بالله تقييمكم يا رجال والله حلوة. جو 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 اذا يسالون شو نقول لهم؟ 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 قل لي شو نقول لهم؟ عيال والله ما جهزتوا شيء. شو نقول لهم؟ شو نقول لهم؟ ها؟ جبتوا اغراض؟ نظف. ايه صار معنا، قل لهم صار معنا لما جينا نركب التلفزيون. انا اقول لك جينا ركبنا التلفزيون. ايه لقينا قنديل بحر قاعد يمشي ولحقناه لين هناك. نصوره محتوى. صرت بحر. ها؟ لا باقي قنديل بحر يمشي. ها؟ قنديل بحر يمشي. لا قاعد يسمع. يسمع يبحر صح؟ ايه. طيب انت تعرف ان القنديل بحر هذا كيف تبغاه يمشي؟ ها شوفه كانه كيف تبغاه يمشي؟ احسطه. طيب لا تغلط. يلا ها. لا تغلط ها. خوي. كيف تبغاه يمشي؟ رجال. ايش؟ okay شوف المفاجآت، شوف المفاجآت. شوف هنا ال team الصح. جبنا لك يا عمري. هذه. نام عليها وتتشقلب فيها. تعرف ليش ما عدلنا الجلسات؟ ليش؟ لان نعرفكم تجيب فرشه جديدة. لانه قنديل بحر. والله نعرف أيوة. هناك الفاحش. عزوز روح روح افرش. روح يمين يمين هنا. ايوه يسار يسار. خلاص يا عيال افرش. افرش تعبت. لا والله انبسط عزوز انبسط. لا يعني تشوف البحر وتاكل ايس ايس كريم. كريم. بس انا مسوي طبعا diet. احنا كلنا في السيارة ومصور، احنا ما ننساك يعني. انا ماني مثل team الابراج، صح ان انا وفارس نفس المصور، ولكن يعني انا انسان محترم. تفضل. خذ طيب. عطوا سامن. ها؟ تعرف crash. والله بنزل crash عزوز crash. اذا جتك انزل تحت. وخر اكسر يمين يمين العكس عكس. كذا انت تبغى ريوس مرة؟ كذا. ايوه يلا روح روح. فارس. والله ترى هذا اهبل. خلاص صح؟ لا مو كذا ابدا. ها بس لا مو كذا ابدا يا اخي، حطها كذا يا اخي. حموت. خلاص. روح. خلاص بس. روح بس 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 بس. بس بس والله ما يحتاج. يختم. ليش سجلت خروج من المقطع؟ العب العب. ايش هذا؟ مستحيل. ايش هذا؟ لا ايوه بسم الله. يا عمر يا دحوم. حبيبي موسكو الله يهينك. بس حلوة الشمس والله. ايه بس الشمس الحين ما منها فايده، الشمس قاعد تستعلي كف من هنا. نزل لي من هنا يا شيخ. وش تبي؟ الشمس لا على امي كف. ايش تبي؟ هذه من فوق. انا ما شوف عطها 20 دقيقة بترقى فوق زيادة، اذا رقت فوق زيادة خلاص ما راح يجينا الشمس. انا ببيع مع النقانق. خلاص بس اجلس، فيك واقف. ما ادري انتظرك. لا خلاص راح اجلس. خلاص. هذا نجرب الحين وجبة يسمونها. عزوز انا جاهز، انا مخلصة. يا عيال شوف يا وين جماعة. خبزتي اللي بتحطوا لي اياها ما عجبني. هذه حقتي ابو عمر. بسم الله. وين تبي خبزه؟ ايه سم. اخر حبه للي تحب. يا عمر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله يا رب اجعله شفاء. تباسكو التباسكو معها مجنون. تباسكو بالتباسكو بالتباسكو يا مجنون. وش اللي؟ اللي يبغى شاي ها. والله عيال تاريخية. بوني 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 بوني. هذا بوني. انا دائما اطلع ايش؟ مقاطع حلو، دائما نجرب اكلات كذا غريبة ودائما حواق ما ادري إيه. ما زي كذا. هذه يمكن انا اعتبرها من الذ. هوت دوج وبيض. هوت دوج وبيض انا اعتبرها من الذ بالعافية يا المكسات حبيبي. والاكلات اللي سويتها. اعشقها انا من وانا صغير. يعني نسبه تباسكو والجبن. هل هذه افضل طبخه اكلتها في طلعه؟ اي والله. بشكل عام ولا مقطع؟ طلعت مقطع. لا بشكل مو بشكل عام طبعا، مقطع. لا بشكل عام في طلعات حلوة مرة كانت فيها، بس كطلعت مقطع فطور كشته. هذه حلوة، يعني اعتبرها من ضمن top 3. ابراهيم عمري لو سمع المقطع. والله راح عمي سوى واحدة ما انساها. ايه ايام الفلة، قدام الفلة سواها. ايوه. نزلنا ام دمعه. ايش هذه ام دمعه؟ حقتها. احب رز. الرز حق ام دمعه. والله نزلنا واحدة ما انساها طول حياتي. لذيذة. لذيذة. بعدين تجي هذه الصراحة. اقدر اصنفك عزوز، انت سويت طبقين مشروب يعني انصفوني والله. والله العظيم تقريباً 10 من 10. والله. اي والله. ولا جامله، انت عرفنا ابو عمر ما عنده مجاملة. اقسم بالله يا عزوز انك يمكن تصنف ايه الشخص الثاني مو الاول اللي سوى لي افضل حليب شاي من الأول؟ في الحياة. من الاول؟ امي. ايوه غير امك والله ممكن كنت ادخل مشاكل. أوه. يا وينك مني، انا سويت البونه على العالم. ايوه اقسم بالله ايش بك؟ دحوم سؤال. اسال. والله سؤال لك مهم. اي والله. وش اسوء كشته او اسوء طلعه طلعت فيها، يعني زي كذا مكان كذا. اسوء كشته طلعت فيه. اسوء مكان كذا طلعت فيه. حار هالمرة. ايوه حار. اسمع دحوم، مكان تمنيت ما طلعت معه، لا سواء بالطلعه ولا طلعه جدا زفت. مقطع، في فرق بين تقول لي مقطع في تقول طلعه. مقطع. في مقطع قهرني والله. وشو؟ بس يعني ما انا ما ابغى اطلع فيه ولا شيء زي كذا، لا يا ولد قهرني. اذكر مقطع ما ادري انت شاركت فيه ولا لا، مقطع ابو نوح حق اي شيء تبنيه بالمربع او اطول شيء. ايه اذكر طرطعت فيه. ايه طرطعت فيه مرة. اكثر واحد يبني شيء زي كذا. ايه طرطعت فيه اللي بنيته في البراميل الزرقاء. شيء زي كذا. زبدة انا ظهري كنت مع راكان. ايه يا ولد اذكر كان في عدم انصاف انقهرت. لا اقسم بايات الله العظيم يا بدر ورب الكعبة لا اكسر الكاميرا. لا لا والله لا. طب انا عندي سؤال عيال. لبيه. مقطع ودكم تصورونه قوي. انا وابو عمر، انا قلت جزيرة الرفاعي، ابو عمر ايش قال؟ غابة الامازون. ايش بك نسيتها مع المقدمة؟ الرجل إيه، قلنا غابة المقدمة الأمازون. كاملة. فارس. انا ايه اصور مع كريستيانو فيديو. والله كلنا تخسر. نعرف انك تقدر تصور مع كريستيانو، بس انت قاعد تماطل الموضوع. والله خسي ويعقب. دقيقة هو يحسب والله كريستيانو خسي ولد يعقب. عمي، ولد عمي بسام. انت عارف كريستيانو صح انه صعب الوصول. طب وين جبت لك اياه؟ والله العظيم يا اخي مو منتج، كيف تجيب لك اياه؟ ما ادري وشو بتجيب. دقيقة انت تعرف انه هو اشهر انسان في العالم. اي ما ادري، انا ما ادري هو المعلومات هذه. ترى هو اقوى من ادل عشان هو يعرف بس القوة حقته. دخل أدل في الموضوع. عشان هو قوة اجي على دخل. عقليته ايوه الزق. لا اقوى من اديل. لا يعني لو قلت لك يلا عندك الوقت الفلاني هو بيكون في المكان هذا. والله ما انام. بس مو تصور معاه ساعة، عندك 10 دقائق. 10 دقائق والله كثير. ايش تبغى تسوي معه؟ وش عطني الجزئية؟ 5 دقائق، حصور 3 كاميرات، حطلعها 15 دقيقة بالضبط. كل كاميرا كل كاميرا باخذ منها ثانية. وتنزل بالضبط 15 دقيقة من 5 دقائق، انا اضمن لك. طيب وش بتسوي معه؟ فيديو. ايه. لو تفتح لي فيديو. ايه. والله بسوي معه اختبارات. ملعب النصر بعد ما يخلصوا التدريب هو بيعطيك 15 دقيقة من وقته. تكفى هذا لو تصير، اقسم بالله يا جماعة ما ادري اذا في واحد ممكن يحقق امنيتي هذه وانا مستعد ادفع عليها الاموال. هو ما يحتاج المال صح؟ انا مستعد اسوي تسويق. هو بالثانية يطلع اكثر من دخلك الكامل الان عندك. صح، من الحين لين اموت ممكن. فيا جماعة هو مو محتاج الاموال، فاللي يقدر يوصلني اياه ويكسب ان شاء الله يعني فرحه مسلم، فرحتي يفرحني، يدخل السرور علي، موسكو حيكون سعيد معي. حكون سعيد. وانا حكون سعيد معك. حيكون باور، حيكون سعيد، يعني اللقطة حتكون جميلة، حصور مقطع فيديو حلو. فاللي فلو الباركه ونادي النصر تكفون يا جماعة. طيب فيرفول. يا نادي النصر انتم حققتوا حلم سبيد. صح. ما تحققون حلم واحد من مواطن سعودي ولد البلد. تكفون. والله العظيم انها امنيته. تكفون. امنيته. اي والله. من عرفته انه يبغى يقابل كريستيانو، تراه ساكن بالرياض. صح. وقريب من الملعب. واروح جامعه الملك سعود على طول. ويروح جامعه الملك سعود عشان ايش؟ واروح الجامعة على طول. ويروح الجامعة على طول. وأحب النصر. قسما بالله وأحب النصر، هي نصراوي صميم. ونصراوي من عرفنا الدنيا. صح. يلا في الى نادي النصر الكريم والفضيل والعزيز، حققوا امنية ولد الوطن. تكفون يا جماعة. ولد المملكة العربية السعودية حلمه. ولد فتى لو اقدر اجيب كريستيانو ضد ولده. فكرة مقطع ودي اصوره. ايه. ودي اطيح طيارة واشوف وش ال seat الامن. هذا خاف من الطيارات. ايش بك انت غبي؟ انت مو امنيتك تحققها. انت بتقتل الناس ولا ايش؟ لا يا شيخ ما كنت بطيح طيارة فيها ناس. انت بتطيح طيارة بطيح كاملة. طيارة اشوف اكثر seat امن. يا اخي انت تتحدث دائما عن المال. لانه بحيك شايف كم أم المال الطيارة. لا اكب الشاي في وجهك. طيب كيف تطيح طيارة بفلوس؟ يا اخي انت مو هذا امنية، مو اماني. خلاص صح. طيب ليه تبغى تسوي ليه؟ يا اخي انا انسان ابغى اعرف ايش ال seat، يعني مثلا تشبع في فضولك. طيارة طاحت، زين يقول لك النظرية العامة ان الطيارات دائما امن ايش؟ امن الاسيات ورا اخر شيء. لا اللي في لا النص معروف. ورا اخر شيء، لان اذا طاحت تطيح كذا الباقي ما ينكسر. إيه. بعدين طاحت طيارة هنديه ماتوا اللي ورا. ماتوا كلهم ما عدا seat واحد في ال business. اي 6 واحد 21 21 صح. الظاهر 21 اذا ما خاب 21. ظني رقم لا، 21 او 11 11. اي شيء زي كذا. فالنظريه غريبة فهمت؟ أيوة، وانا صح. انسان اخاف من الطيارات. وصار seat 11 على طول يتفلل. ايوه والله 11 او 21. يشترون يا ابو 11 اي 11 او 21 عطوا واحد شيء زي يشترون. كذا. في جزيرة تبغى تموت. في جزيرة يقولون اللي عايشين فيها ما طلعوا منها من الاف السنين. ما عندهم الكترونيات. ما عندهم الكترونيات واصلا يلبسون ذا اللي يغطي. يا عيال اي اقسم بالله في حوت. ها؟ ايش؟ والله العظيم في حوت طلع لي. وين؟ والله ما امزح. كيف؟ في هذا الظهر وش فيه؟ هذا لا شو اسمه؟ هذاك شوفوه. وين؟ بطه ذي بطه. بطه مو حوت يا مو حمار. بطه يا حمار. والله قرش. طلع لي والله. بحركم ذا بوق اي والله دخل. لا هذا بطه يا رجال. بطه ما تدخل. هذا حيوان طير. طير يا يدخل عيال يطلع. كيف طير اقول لكم انا شفته قدامي قريب. يلا يا عيال نقوم ندخل نجرب. والله لازم. لابس القناديل. تيجي بحر ما تدخل بحر مصيبة. ترى انا ماسك دخلنا تبي ندخل مرة ثانية ندخل معك. يلا. المويه مو باردة. والله اللي بعده لا تسالني شلون. خلينا نبرد. طب اسمع صح؟ يا ولد ايش ذا الدبابيس اللي البس نعالك. لا مو بارد. ايش اللي مو والله باردة؟ حلو حرام تلبس عليك. نعال. لا والله والله انها باردة. لا والله باردة صح. والله باردة. جانا احساس متاخر ان حرانه. كذا يا جماعة الشمس داهمتنا. والله حر. نخلص مقطع على 24 ساعة في السايبر تراك الان، بنقش اغراضنا بننظف وبنوجه الى الرياض. خلينا طبعاً نرجع ما فيها. نمنا في اي مكان الا في السايبر تراك. أنا عندي واسمع هاي تفضل. تصير نفس أنا عندي كلمة بعد. اصبر لا اصبر بس والله معلش. بشكر فيكم. لا قبل تشكر. والله العظيم. قبل تشكر ممكن. تفضل يلا. ابغى تجهز لي سطحه قبل الرياضة ب 100 كيلو عشان تكون صح صح. لان احنا لسه مش قاعد يلا اشكر الحين. لا اسمع. بنمشي 110 نفتح الدرايش. لا. اول شيء يا اخوان والله اشكر فيفا على هذا المقطع لسبب واحد، صح انه قروشنا، صح انه سطحنا، صح انه جربنا اشياء، ايوه قلينا بكهرباء السايبر تراك، نمنا في السايبر تراك، شغلنا تلفزيون بالسايبر تراك. شغلنا تلفزيون بالسايبر جاب ال production السوني حقي فصلها بدون فايده. بس والله العظيم استمتعت. والله استمتعت. والله يا جماعة كلمة حق يا عيال ان بالنسبة لي هذه طلعه مو كانها تصوير مقطع. والله استانست معكم. ترى احنا مخططين انها نطلع بس كذا، ولكن صار تصوير مقطع. استانست معكم، يعطيكم العافية كلكم جميعا على الجو. اتمنى ان عجبكم سايبر 100,000 تراك. like ناس ثني اثناء 100,000 like يا جماعة قبل نسوي نسوي. كشته برية كامل مع اعضاء باور بالسايبر تراك. يا عمري كله بالسايبر تراك، كهرب سايبر تراك، نوم بالسايبر تراك، نجيب خيمات كبيرة سايبر تراك، كله بالسايبر تراك. 100,000 like وان شاء الله نصور المقطع هذا. كان معكم فيرفول، عزوز، موسكو، فارس، راكم لاحقا. اكتبوا تحت التعليقات اذا تبغونا مرة ثانية احنا. إيه، اذا عجبكم ال group هذا اطلبونا اكتبوا تحت نحن التعليقات. عشان نجي. اكتبوا تحت التعليقات. مع السلامة.